السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى أن تكونوا في أفضل الأحوال. هذا الفيديو مخصص لتلاميذ السنة الثالثة إعدادي. في هذا التمرين سوف نتدرب على كيفية حل بعض المعادلات résoudre les équations. كذلك سوف نحل متراجحة l'inéquation. لنبدأ على بركة الله. نبدأ بالمعادلة الأولى هاته. لحل معادلة نحاول أن نجعل الأعداد التي فيها الحرف x في جهة والأعداد دون x في جهة أخرى. يعني الطريقة جد سهلة. إذا نضع تساوي هكذا تفصل بين هاتين الجهتين. 5x لم تغادر مكانها تبقى 5x، لكن ناقص 2x تصبح زائد 2x في الجهة الأخرى. كذلك ناقص 1 يبقى هنا ناقص 1، أما ناقص 15 تصبح 15 في الجهة الأخرى. وهكذا بسطنا هذه الكتابة. 5x زائد 2x هي 7x، ناقص 1 زائد 15 هي 15 ناقص 1، نفس الشيء هي 14. x تساوي نكتب 14 على هذا العدد 7 نكتبه في المقام. إذا اختزلنا 14 على 7 هي 2، إذا x تساوي 2. نمر الآن للمعادلة الثانية هاته، فيها أعداد كسرية. إذا لحل هذه المعادلة يجب أن نوحد المقامات. المقام الموحد هو 6. سوف نبحث عن ما نسميه المضاعف المشترك الأصغر le plus petit multiple commun. يعني بين 3 و2 و6 نجد أن المضاعف المشترك الأصغر هو 6. سوف تكون 6 في المقام. إذا للمرور من 3 إلى 6 ضربت في 2، إذا 2 هنا، كذلك هنا سأضرب في 2، سأحصل على 4x. 1 هي 6 على 6، إذا أكتب 6 في البسط. هنا للمرور من 2 إلى 6 ضربت في 3، إذا هنا سأضرب في 3، كذلك هذا البسط في 3 سأحصل على 9x. هنا من 6 إلى 6 ضربت في 1، كأني لم أفعل شيئا، إذا تبقى هنا 5، كأن هنا في 1 في 1. إذا سوف نضع نفس المقام 6 ونحسب البسوط. 4x ناقص 6، وهنا 9x ناقص 5. بما أن عندي نفس المقام يمكن أن أقول إن البسطين متساويين، يعني 4x ناقص 6 تساوي 9x ناقص 5. هذا هو الهدف من توحيد المقامات. توحيد المقامات يسهل الأمر، أترك البسوط متساوية. والآن أصبحت معادلة واضحة. 4x في مكانها، 9x تصبح ناقص 9x تساوي ناقص 6 تصبح 6، وناقص 5 تبقى ناقص 5. 4 ناقص 9 هي ناقص 5، ناقص 5x، هنا 6 ناقص 5 1، إذا x تساوي 1 على ناقص 5 أو ناقص 1 على 5. إذا إشارة ناقص سواء هنا في الوسط في البسط في المقام نفس الشيء. إذا هذه المعادلة تقبل حلا واحدا. Alors cette équation admet une seule solution. نمر الآن للسؤال الثاني. résoudre l'équation suivante. هي معادلة مختلفة عن المعادلة السابقة. الاختلاف هو أن لدي جداء عددين يساوي الصفر، يعني القوس الأول مضروب في القوس الثاني يساوي الصفر. إذا جداء عددين يساوي الصفر معناه أن أحدهما يساوي الصفر. مثلا نعطي مثالا مبسطا، 5 في عدد ما يساوي الصفر، حتما أن هذا العدد هو الصفر. وإذا كان الأمر بالعكس، إذا كان 5 مثلا في العامل الثاني وهذا الجداء يساوي الصفر، فحتما العامل الأول يساوي الصفر. إذا الصفر إما هو العامل الأول أو هو العامل الثاني. إذا هذا القوس إما هذا يساوي الصفر أو الأول يساوي الصفر. إذا كما قلنا 4x ناقص جذر مربع 5 يساوي الصفر، أو ناقص 2x زائد 6 يساوي الصفر. هذا معناه أن 4x تساوي ناقص جذر مربع 5 في الجهة الأخرى تصبح جذر مربع 5، وهنا ناقص 2x
تساوي ناقص 6. إكس تساوي جذر مربع 5 في البسط و4 في المقام. هنا إكس تساوي ناقص 6 في البسط وناقص 2 في المقام. إذا إكس تساوي جذر مربع 5 تبقى هي لن أغير فيها شيئا، لكن هنا ناقص مع ناقص تعطينا زائد، و6 على 2 هي 3. إذا هذه المعادلة تقبل حلين. الحل الأول هو جذر مربع 5 على 4، والحل الثاني هو 3. إذا تقبل حلين. السؤال الثالث إنيكواسيون يعني متراجحة. سوف نحل هذه المتراجحة. إذا لحل هذه المتراجحة سوف نجعل الأعداد التي فيها إكس في جهة والأعداد الأخرى في جهة أخرى، لكن قبل ذلك يجب أن أنشر هذا العدد. يجب أن أزيل هذه الأقواس. 2 في 3 إكس هي 6 إكس، و2 في 1 هي 2 مع إشارة ناقص تصبح ناقص 2 زائد 1. هذا العدد واحد ليس داخل القوس، لهذا لم أضربه في 2. أكبر من 4 إكس ناقص 5. 6 إكس ناقص 2 زائد 1 هي ناقص 1 أكبر من 4 إكس ناقص 5. الآن سوف أضع الأعداد التي فيها إكس في جهة. إذا 6 إكس تبقى في مكانها، ناقص 4 إكس تصبح ناقص 4 إكس أكبر من ناقص 5 ناقص 1 تصبح زائد 1. 6 ناقص 4 هي 2 إكس أكبر من ناقص 5 زائد 1 هي ناقص 4. إذا إكس أكبر من ناقص 4 على 2 هي إكس أكبر من ناقص 4 مقسوم على 2. انظروا، عندما وضعت 2 في المقام لم أقلب الرمز، لأن 2 مجابة. 2 أكبر من 0 لا أقلب الرمز. إذا كان 2 عدد سالب فأنا سأقلب الرمز. إذا الحل هو جميع الأعداد إكس الأكبر من ناقص 2. طلبوا منا أن نمثل الحلول على مستقيم مدرج. représente les solutions sur une droite graduée. دائما نضع المستقيم هكذا اتجاه الأعداد الموجبة، وهذا هو اتجاه الأعداد السالبة. أضع الصفر تقريبا هنا في الوسط تقريبا هكذا. إذا كان هنا اتجاه الأعداد الموجبة فهنا هذه أعداد سالبة. إذا هنا ناقص 1 وهنا ناقص 2 وهكذا ناقص 3 ناقص 4 ناقص 5 إلى آخره. نحن ما نريده وجميع الأعداد الأكبر من ناقص 2. يعني إذا كانت ناقص 2 هنا قطعا لن نأخذها، يعني ناقص 2 لن نأخذها. نريد ما هو أكبر منها، وما هو أكبر منها كل هذه الأعداد. إذا نريد الأعداد الأكبر من ناقص 2. هذه هي الحلول. إذا الحل هو جميع الأعداد الأكبر من ناقص 2. إذا ممكن أن نقول أن مجموعة الحلول هي مجال يبدأ من ناقص 2 وينتهي في زائد ما لا نهاية. زائد ما لا نهاية هكذا. ناقص 2 إذا كان قطعا فناقص 2 لن تكون ضمن هذه الحلول. سوف نضع الرمز هكذا، يعني ناقص 2 خارجة عن الحل. والآن أعزائي أنهينا إنجاز هذا الاقتراح للسنة الثالثة إعدادي. تدربنا فيه على حل بعض المعادلات، كذلك هذه المتراجحة les équations et les inéquations. أشكركم جزيل الشكر على متابعتكم وتشجيعكم المستمر. اضغطوا زر الإعجاب من فضلكم، وإذا كنتم لأول مرة تتعرفون على القناة اضغطوا زر الاشتراك كي يصلكم كل جديد. أترككم في رعاية الله وإلى اللقاء.